مي والله ولا غايته انمله، والله غايته انمله ما يزيح مني انا، والله ولا غايته انمله ما يزيح مني. الو. والله العظيم. ايوه ماما، انا هسه في الجامعة وخش على المحاضرة يا ماما، اقفل حتصل عليك بعدين خلاص، لان المحاضرة هسه انا خش المحاضرة. الو الو يا حاجة، ازيك؟ ده شنو يا اخي؟ ات ايه امها؟ ابوها في؟ ما في الجامعة ولا اي حاجة، ما في الجامعة، قاعدة في الشارع حاجة بالعمود هنا كدابين ساعة بيسوقوا ساعة بيسوقوا. اسمع يا حاجة، تجي هسه كلها الساعة 2:30 تجي، ما في الجامعة، ما في الجامعة. هاي لا انا كبتور، هاي هاي ما في الجامعة هسه، تضرب لك ساعة يقول لك ابوها في؟ خاله وين؟ خاله وين؟ الو خاله ما في؟ خلاص هاي ما هي ما في الجامعة ولا اي حاجة، اتكلم ساكت، كلموها وريها نظام الكرايه كده، امشي البيت، امشي قبل امشي قبل قاعد في الجامعة قاعد. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمع، بتحرك 200؟ لا من تشحن. يعني ما نقعد لغاية تشحن؟ ما تصبر يا اخ، اصبر خليها تشحن. لا يعني ما الا تشحن يعني؟ الا تشحن. يا ما قدام في يا اخ. حتدفع حق الناس التانيين؟ يعني النظام كم؟ النفر بجنيه، حتدفع الباقيين برضه؟ هذه مشكلة ذاته يا اخي. عارف الحفلات تشحن سريع خلاص. ممكن يا اخ يا سيد. مالك؟ مركبة عامة. المشكلة ناس انا قاعد جنب الشباك عشان اخذ راحتي عشان ادخن. يعني كان قاعد 4 في جنب الشباك كل واحد يدخن، العربية تمشي وين؟ والله ما اعرف، انا واحد ما 4. لكن ما لوثت البيئة بتاعت العربية كده انت اختصر عربيتك دي ونزل الزول ده يا اخي. ينزل وين؟ ما من حق يركب يعني ولا شنو؟ لا حقوق ما في؟ اسمع يا سيد، دي مركبة عامة في قوانين في إجراءات بتحسم الحكاية دي. تعمل أنا ده فيه نوع من السميات، ده تدخين سلبي؟ والله تدخين سلبي؟ أنت عارف التدخين السلبي ده أثره أكبر من التدخين ما سلبي؟ ده أنت دي تدخين أنت. أنا أمرض؟ ما في أطفال في مدارس، في ناس راكبين الأصحاء ده ما لهم آلام في الرئتين. ما الكلام ده كله السيارة دي؟ في الرئتين بالنسبة للسيارة. مركبة عامة دي يا أخ. أطفيها ويطلع حريقة هنا، يطلع فيها. النظارة فيها إزعاج؟ والله ما دي شخصية زي ما بس دي ما إذا مثلا إذا شخصيتك ما واضحة عملتها، لكن يا ما زي كده شوية. طيب يا أخي، ما جدعت لك السيارة، ما تمشي كده شوية. امشي وين؟ امشي كده شوية يا أخي. كرسي شهيد يعني ولا شنو؟ ما قدام خالص يعني، هنا شوية كده امشي. لا لا نظامي انا كده، هنا نظامي ورانا يعني هنا بس. خليني اقول لك كلام. اي وراك شوية. وراك وين؟ زي كده كده. ورقة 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 ورقة. تعال هاي. ايوه نعم. في شنو يا اخ؟ في شنو؟ يعني كلامي ده ما عاجبك؟ مش قلت هاي السيارة جدعناها لك. اها اها في شنو ثاني؟ يعني ها؟ ده خليته كله ده انا ما اقدر ادخل. لا انا خليته يعني اتلاف للبيئة. يا خليته يا اخي. خليته كيف يعني؟ مستاء. مستاء كيف؟ يعني زيدت كده، زيدت خلاص. يعني انت المفروض تفهم ما تستاء. انت في قوانين في اجراءات المفروض انت المفروض تفهمها، انه ده تدخين تسميم للاجواء الانسانية، عشان تستاء كيف يعني؟ تسميم لشنو؟ اي اجواء بالنسبة للبيئة. والبيئة جابه لتسميم شنو؟ يا زلمة انت كان مستاء كن مستاء بس. يا اخي انا مستاء يا اخي، مستاء قاعدين كده يا اخي. مستاء وين؟ يا اخي ما زهقت انا انت يا اخي. مستاء وين؟ يا اخي خليته التدخين ده يا اخي. تخلي كيف؟ ما داير ثاني بس خليته خلاص. ما شغلتي انا تخليه ولا، لكن انت ما عامل لنا يعني مثلا للبيئة تعمل لها مثلا الحاجة الفاضي ده على عارف. ولا.